السلام عليكم شباب، قولوا لي شنو رايكم اذا اجاكم واحد وقال لكم شنو اسم امك؟ ايش راح تسوي؟ يعني شلون مثلا؟ ها؟ شلون مثلا؟ شلون مثلا؟ وضح لنا يعني إياها. شلون وضح. يعني شنو اسم امك؟ انت هم شنو اسم امك؟ صدق؟ امشي خل اقول لك شو شنو اسمه، تعال. اسمه؟ خلينا نروح نشوفهم شنو؟ أنت ليش لا؟ نشوف الناس؟ خلينا نشوف الناس، مو بس خاف يعني. ننكتل. لا عادي عادي. يلا يلا. يلا. السلام عليكم. شلونكم؟ شلون الصحة؟ بلا زحمة، ممكن سؤال؟ جواب. شنو اسم امك؟ شلون؟ ليش هذا شنو السؤال اسمه؟ يعني؟ ها؟ ليش هذا السؤال؟ يعني مجرد سؤال حبيت اساله. يعني لك غاية بهذا السؤال؟ لا مو لغاية، بس يعني اريد اشوف يعني. سؤال لي. اقول لك. ليش تضربني ليش؟ بس قول لي شنو اسم امك؟ بس. بابا دروح دروح. شنو علاقة البايخه؟ شنو لك علاقتك؟ لا مو على هالشيء. لا أخ، ماكو. ماشي. روح روح روح. ليش؟ روح. شرفك بس بس قول لي. مثلا شنو الغاية؟ مو على مو الغاية يعني، هسه جينا ذا قلت لك شنو اسم ابوك ما راح تقول لي. هاي اسم ابويا، شنو تسال على والدتي؟ اسم امك شنو؟ اسم اختك شنو والله؟ عادي انا اقول لك ما عندي مشكلة. انت ما اقدر احكي. لا لا، مو لهالدرجة. شنو الغاية؟ بس قل انا. مو الغاية، مو الغاية، يعني مجرد سؤال. هيا روح، كفى شر، عبر هالليلة على خير، امشي. السلام عليكم. كويس. الله يسلمك. ممكن سؤال؟ جواب. شو اسم امك؟ شلون؟ شو اسم امك؟ شو اسمه؟ لا تعيدها، تعرفني؟ لا مو اعرفك، بس لحظة. شلون؟ لحظة بدي احكي وياك، بس نزل ايدك اول مرة. تعرفني انت؟ مو قصة اعرفك، بس أنا تعرف امي؟ مو اعرف امك. لا شنو هاي، شو اسم امك؟ يعني سؤال داسلك بس. لا تسال بابا، لا تسال، يلا. بس لا تسال. بس لا تسال، يلا يلا، حافظ على نفسك، يلا جر من شوي هنا. اعصابك. دا احكي وياك. هدي. يلا جر من هنا، دا احكي وياك. بس هدي تحكي وياك. ايش بيك انت بابا؟ ما في شيء، بس جاي ويا احد دازك عليه؟ مو واحد دازني عليك، راح اقول لك هسه سالفة. شنو اسم تقول لي أمك؟ شو اسم امي، اقول لك عادي اسم امي. هاي انت مو انا، يلا جر من هنا. زين هسه شنو الفرق يعني؟ راح اقفل وجهك عاد، كافي، روح. زين شنو الفرق هسه؟ روح عاد. هسه شنو يعني؟ روح عاد. لا يعني شنو بدك تصير بطل يعني هسه انت؟ لك مو بطل، روح. This is Sparta! روح. بطل شنو؟ راح انفل وجهك دا اقول لك. شو تسوي؟ يلا روح روح. هسه شنو بدك تصير بطل؟ روح حبيبي روح. هاي قد انت؟ مو قصة قدها؟ مو قد. قدها؟ لا تعيدها بعد، ماشي؟ بس انا ما قلت لك لا تعيدها بعد. لا تتجاوز. السلام عليكم. اهلا اهلا. شلونك اخوي؟ اخوي، شلون هلا بيك، صحتك؟ اهلا. هلا بيك. ممكن سؤال؟ تفضل. يعني سؤال واحد بس. ايه. شنو اسم امك؟ شنو ما الزفره؟ شنو ما الزفره؟ لا والله. شنو ما الزفره؟ مو سؤال والله، مجرد سؤال. ها؟ والله مجرد سؤال لا بشرفك. انت من دازك. والله ما حد دازني. من دازك. اخ وجهي وجهي. من دازك. والله ما حد دازني. والله العظيم ما حد دازني، بس سؤال يعني واحد. والله سؤال. لا روح. لا الله لا روح. الله لا الله، الله عليك، الله عليك، الله يخليهم لك. راح اضربك ترى. بس قول ايش اسم امك. شو؟ الله عليك شرف، لا الله عليك، بس واحد، بس سؤال واحد. لا لا لا، شرفك، الله عليك. اخ اخ اخ، ايدي ايدي ايدك توجع. يلا أخ. اخ بس قول اسم امك. الله. آخ، آخ. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. بس سؤال. جواب. شو اسم امك؟ ايه. بس سؤال، بس لا تتعصب، بوقف. انا مو عصبي، لا عادي، بس تعالي جاي. لا بس سؤال. لا تعالي لي جاي. إيه. شنو بس اسم امك شنو؟ اوقف، لا لا عليك، بس. شنو اسم امك؟ بس اوقف. ترى جعصك. ادري والله. فلش لك وجهك. اي اي بس اوقف. هذا وجهك. بس اوقف. السلام عليكم. السلام بعد قلب اخوي. شلونك؟ الله يسلمك. الله يخليك. ممكن سؤال؟ جواب. شنو اسم امك؟ ها؟ شنو اسم امك؟ ايش فيك؟ ما تستحي على هذا سؤالك؟ ها؟ ما تستحي على هذا سؤالك؟ ليش استحي؟ هو هذا السؤال بشرفك. يعني بس اريد اعرف شنو اسم امك، شكو بيها؟ يعني مثلا شو تريد تتزوجها؟ لا مو اتزوجها، بس اريد اعرف بعد اسمها. شنو هذا السؤال جاي؟ بس اريد اعرف شنو اسم امك. اخوي هذا السؤال بايخ اصلا. ليش؟ يعني شكو بيها؟ زي ما قلت لك شنو اسم ابوك مو تقول لي؟ اسم ابويا وين؟ اسم امي وين؟ شنو ما تفتخر باسم امك؟ ها؟ ما تفتخر باسم امك؟ على راسي، بس خو ما تتسالني على اسم امك. يعني شكو بيها؟ انا عراقي. ها؟ انا عراقي. على نفسك خويا، بس ما تسالني على اسم امك. يعني شكو بيها يعني؟ يعني هسه انت شنو؟ يعني هسه ما تقول لي اسم امك؟ ها؟ ما تقول لي اسم امك؟ خويا استحي على نفسك. صدق استحي؟ وعلي استحي على نفسك. ليش شنو أستحي؟ هالسؤال انا هذا؟ بس اريد اعرف اسم امك. اقول لك اسم امي؟ ها؟ اقول لك اسم امي؟ انت تقوله عادي، بس انا ما عندي هالسؤال. ليش؟ يعني مو عيب بالعكس. يا اخو مو عيب، هي عادي مو إيه، عيب، بس انا ما اقدر اقول لك سؤال. اسم سؤال، امك مو كانت بالمدرسة؟ ها؟ امك مو كانت بالمدرسة؟ إيه، كانت إيه، مو كانوا يصحون اسمها؟ ها؟ مو كانوا يصحون اسمها المدرسات وهاي؟ مدرسات ومدرسين بيناتهم، هو ما اقول لك بالشارع قدام العالم اسم هسه ما حد يسمعنا، بس تعال شاورني. ها؟ شاورني. اسم امي؟ إيه؟ اخويا ما تستحي على نفسك، شنو الحكي هذا؟ ليش شو تضربني؟ ها؟ ليش تضربني؟ خويا وهذا السؤال هذا يعني شو أنت قاعد يعني تقولني هسه يعني؟ انا اذا اسوي لي مشكلة وياك بالنار العالم بالشارع يعني يعني شو- السؤال ما يسوى. إيه، مو ما يسوى، غير قول لي اذا انت قلت ما يسوى، غير ليش ما تقول لي شنو اسم امك؟ يا خويا مو انت فايخ، هذا سؤالك فايخ. ليش فايخ؟ يعني هذا السؤال اسم امك شنو؟ اكو هيك شيء؟ اسم امك شنو؟ انت شو اسم امك؟ يا اخي انا اسم امي اي شيء، ها؟ انا هسه اقول لك اياه. طلع لي شنو شو جنسية. اسم امك انت؟ انا هسه اطلع شو لك. اسم امك انت؟ غير قول لي انت اسم امك. شلون انا اقول لك انت اسم يعني امك أنت شنو؟ ليش تتعارك وياي؟ ها؟ ليش تتعارك وياي؟ يا اخي هذا مو سؤال لا هذا. تعال اضربني اضربني، لا اضربني. شباب طبعا انتهت الحلقة الى هنا، بس الحلقة اكثر من الناس راح يظل يفكر يقول شنو الفائدة من هالحلقة وشنو الفائدة من اللي هم سووه. الفائدة انه اكثر الناس قاعد يعير صديقه مثلا باسم امه، يقول له ها ابن فلانه، ذاك هم يقول له ها ابن فلانه، واحد مثل ما تسوي انت بيها. مثل ما هو يسوي صحيح. اي يلا مو مشكلة. يلا كمل كمل، ما لك علاقة. والله العظيم كذاب. إيه عادي، إيه، كمل، كمل. وهذا حتى اسمه غلط، انا مغيرة. يلا يلا كمل. وهذا قيصر مسوي روحه كاظم الساهر. ايه المهم يلا انت فاسوات على كيفك. المهم خل اقول لكم الشغلة. فنتمنى هذا الشيء ينمحي من مجتمعنا، انه شخص يعير واحد باسم امه ويقول لها ابن فلانه، شنو يعني اسم امك يعني شنو ما تفتخر به يعني انت؟ استعر. لا حد يقول لي اكتب اسم امك بالتعليقات. يعني لا انت ما مفتخر. انت شو اسم امك؟ انا سميرة. سميرة، شو اسم امك؟ لميعه. لميعه، اني صبريه. توفيق. حلو. شباب لا تنسون تسوون اشتراك بالقناة وتسوي like على صفحة على الفيسبوك، واذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي بس اكتبوا يوميات واحد عراقي، وان شاء الله دوم نقدم لكم ابداع بذول الابطال يعني. الابطال حنحررهم، حنحررها الزوراء. حنحررها.